والأرض ذات الصدع، إنه لقول فصل وما هو بالهزل، إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. شكرا. شو اسمك؟ فارس. شكرا. شكرا للقارئ فارس عبد العزيز السناني، نقول ما شاء الله تبارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. ضيوفنا الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في هذه الأمسية الجميلة، هذه الأمسية التي تشع ألقا بقدر هذا الحضور الجميل، وعلى يقين تام بأن الجميع هنا جاء مشاركا ومباركا أيضا هذه المناسبة. باسم الأخ العزيز الأستاذ عايد مسلم السناني وإخوانه وجماعته وأبناء عمومته، أرحب بكم أجمل ترحيب، وأبارك أيضا للأخ العزيز ماجد عايد السناني، وأقول له حفل الزفاف إن شاء الله سعيد، ومناسبة إن شاء الله سعيدة، وبالرفاه والبنين إن شاء الله. ضيوفنا الأعزاء، برنامج حفل هذه الأمسية متعدد الفقرات، وأتمنى إن شاء الله أن تقضوا معنا ومع هذه الفقرات أوقاتا ممتعة وسعيدة إن شاء الله. دعونا قبل أن نبحر وننطلق مع هذا البرنامج أن أترك المكان الآن للأخ العزيز عايد مسلم السناني أبو تركي السناني ليقدم كلمة بهذه المناسبة، فأهلا ومرحبا به. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أسعد الله هذه الوجوه، أسعد الله هذه الوجوه، وبيض الله وجوهكم على الحضور. وما عندي أي كلمة أقولها إلا أن أقول بيض الله وجوهكم، وفيتم وكفيتم وبيض الله وجوهكم، هذا الذي أقدر أقوله. ومهما بذلت من جهد لن أؤدي أي شيء لو جزء قليل من الجميل التي أسديته إلي، فما أقول إلا بيض الله وجهكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يبيض وجهك. شكرا للأخ العزيز أبو تركي، وأكيد المشاعر مختلفة بالنسبة لوالد العريس في مثل هذه المناسبات. نتمنى إن شاء الله له التوفيق، ونتمنى لعريس هذه الأمسية وفارسها إن شاء الله حياة سعيدة إن شاء الله، وممتعة أيضا، وفيها كثير إن شاء الله من المناسبات السعيدة المتتالية إن شاء الله. ضيوفنا الأعزاء، نبدأ الآن حفل وبرنامج هذه الأمسية بالقصائد الشعرية النبطية، ونبدأ بشاعر معروف وشاعر كبير أيضا وشاعر متميز في الأداء والكلمة. باسمكم جميعا أرحب بالشاعر سعيد عفنان السناني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة أن حضوركم هذا أنه يشرف قبيلة بكبرها، قبيلة سنان، لا يشرف أبا العريس وحده، وهذه وقفة لكم مشرفة ولا تنسى لكم. أما القصيدة، ماشي قصيدة، كلمات قليلة أقدر أقولها ترحيب، أرحب فيكم الحين كلمة وبس. يا مرحبا ترحيب صدق ومودة، يا مرحبا ترحيب صدق ومبرة، باللي حضر للحفل في كل الجهات، اللي قسب الخط حلوه ومرة، شد الظعنه من ديار بعيدات، اللي قسب الخط حلوه ومرة، واقبض عنه من ديار بعيدات، يطع على سحره وصحصيح حرة، من شرق رانيا لشمال القريات،
يطع على سحره وصحصيح حره من شرق رانيا لا شمال القريات ضيوف ابو تركي بينبع مقره اهل الوفا متبدلين الزيارات ضيوف ابو تركي بينبع مقره اهل الوفا متبادلين الزيارات فنان صوت في ليال البسره فنان صوت في ليال المسره صوته مميز في ليال المسرات فنان صوت في ليال المسره صوته مميز في ليال المسرات ابو تركي مشهور لله دره مثل العلم فوق الجبال الطويلات ابو تركي مشهور لله دره مثل العلم فوق الجبال الطويلات ابو تركي مشهور لله دره مثل العلم فوق الجبال الطويلات تشهد على ما اقول قناه حره الساحه الساحه هم القنوات تشهد على ما اقول قناه حره الساحه الساحه هم القنوات ينبع منور فيك بحره وبره من شرم ينبع لجبال الشروات ينبع منور فيك بحره وبره من شرم ينبع لا جبال السروات ومتعادل الميزان برده وحره ليلة 8/11 حسب الروايات متعادل الميزان برده وحره متعادل الميزان برده وحره ليلة 8/11 حسب الروايات مبروك يا العريس مره ومره مبروك يا العريس لعشر مرات السلام عليكم شكرا للشاعر المتألق دائما سعيد عفنان السناني وأيضا قصيدة أخرى لشاعر أيضا مبدع الحقيقة في الأداء والكتابة ووضع المفردة الجميلة الجزلة في مكانها الجميل المناسب باسمكم أيضا أدعو الشاعر أحمد ناحي السناني الله يحيي الجميع الله يحيي الجميع قول للأخ ماجد كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم بارك الله لكم وعليكم وجمع بينكم بخير مبدأي بلي للخفيات علام سبحان من يعلم ما بسريره رجوائي لك يا ذي الجلال والإكرام تجعل لنا بيامنا كل خيره والشعر لا جلازمه ياتي الهام وهبه من اللي كلنا نستخيره معناه مع مغزاه لهقاف ونظام أخذت من مسكه ولا جيت غيره ويكفي ذخرته للمطليق بحكام في مدح وقفات الرجال الكبيرة حياكم الله عد ما خطت أقلام باسم أبو تركي الجموع الغفيرة استاهل باسم الكريم اللي على الطيب مقدام من ساس قوما يدحرون المغيرة لا مر ذكره قيل له عشرة أنعام في كل وقت وكل لحظة وديره للجود والوقفات تجار وأعلام بل وقت الأول والسنين الأخيرة وأقولها وأقسم على قول أقسام إن الوفاء الطيب عايد سفيره أقولها وأقسم على قول أقسام إن الوفاء الطيب عايد سفيره واقع حقيقي في أنا ملزم إلزام ورجلا يقول الحق عينه قريره وشهود رب العرش بالأرض على نام ومن طاب فعله للمعز مصيره والطيب من يحصيه بحروف وارقام في كل لابه خلد المجد سيره مبروك يا ماجد القيفان يختام يقولها شاعر محكم ضميره سلام شكرا للشاعر احمد ناحي السناني وقفه اخرى مع قصيده اخرى ايضا بمفرده جميله ومتميزه ان شاء الله واداء أيضا متميز شاعرنا المتألق بندر بن سعود الحجوري مساكم الله بالخير أجمعين لا نقول للعريس إلا كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لهما وعليهما واجمع بينهما بخير والله أنا إصرار أبو تركي علي أعتبره لازم ولا القصيد واجد ويستاهل قصيدة جديدة اسلم اسلم وسلم لي على اسلم وسلم لي على التكميل وعلوم الرجال اسلم وسلم لي على التكميل وعلوم الرجال والوقفه اللي تدبل كبود الحسد وتعلها الشعر وجه طلق
ولساني إذا جاله مجال قواف إحساسه سحاب إبداع يوم يهلها على النقا ما استمطرت فزعة وخلسها وانتحال دايم منصات التميز من ثقها تذعلها أنا تعبت من القصايد بالحقيقة والخيال ما عاد تغريني منصات القصايد كلها أنا تعبت من القصايد بالحقيقة والخيال ما عاد تقنعني منصات الفرايد كلها كسبت ما يرضي طموحاتي من الشعر الحلال حتى وصلت بشعري أهل الذوق قبل أصلها بالندر الليل التميز والفخر مضرب مثال الليل يا جات العقول الراقية تحتلها اسمي نقشته من ذهب فشام خاتم من الجبال في قمة كل من حاول يعيش بظلها اسمي نقشته من ذهب فشام خاتم من الجبال في قمة ما كل من حاول يعيش بظلها ما تستوي وتليق غير العاشق الشرد الجزال اللي بنات أفكاره سيوف ينوم السلها مهوب من باب التغطرس والكبر والاحتيال لكن من باب الثقة شاعر وأنا كفول لها وقدام أجي شاعر رفيق وسيف كف وراس مال أحمول ابن عمي لمالت باللزوم أشلها والليل هالشعر تباها باسم ربعة الاحتفال قومن تروس المعضلات الكايدة وتحلها يا مرحبا ترحيب ترحيب نكرم منها ماليل الخيال عند الرجال اللي يدروب المكرمات تدلها أحلة رجال يعشقون الطيب من ماضي الليال على قوانين الوفا وعقولها مزلها يا مرحبا حياكم الله يا كريمين السبال بالحلها اللي من لفاها للكرم ما يملها على الشحم والعود الأزرق دار قدام الدلال وحلو النبا وأهلا هلا يا طيبها في حلها يا مرحبا ترحيب تنتاخذ من العزة الكمال ربعي سجلات التحايا للضيوف تفلها يا مرحبا ترحيب تنتاخذ من العز الكمال ربعي سجلات التحايا للضيوف تفلها أرحب ترحيب المطر يا ضيف لك حسن القبال مثل المطر يمسح شفاف الأرض قبل علها هنا والطيب يستوطن مطانيخة العيال من دون قاصر بالقبائل دقها معجلها نارد على عد الكرم نارد على عد المكارم في وجي ويداته الحبال وحلو النبا يروي ضماها والقبال يبلها تتعب على كلمة نعم بالفعل وبخشم الريال وكلمة نعم تطرب سموعي والضلوع تلها وقدام أجي شاعر رفيق وسيف كف وراس مال أدبل كبود أهل الحسد في وقفتي وعلها لكن تعبت من القصايد في الحقيقة والخيال ما عاد تغريني منصات القصايد كلها سلامتكم شكرا للأخ بندر الحقيقة كما توقعنا قصيد جميل وأداء جميل أيضا كل اللي مروا معنا في البرنامج الحقيقة ممتعين جدا وأتوقع إن شاء الله للقادم أيضا يكون أكثر جمالا وتميز باسمكم جميعا ضيوفنا الأعزاء أدعو الشاعر ناصر العرادي وإن شاء الله سنستمع إلى قصيدة وأداء متميز بين احتواء الذات والمعقول وشهود البيان تعلم الإنسان ما يعلم وبكتب ما يلي سهرت ليلة البارحة قدر ووفا لأهل المكان أجمع من الأفكار وأسرجها على قاف ملي سهرت ليلة البارحة قدر ووفا لأهل المكان أجمع من الأفكار وأسرجها على قاف ملي ماني مجنب عنك يا بنت الحصان ابن الحصان دام امتطيتك والمسافة قدم عينك تنجلي ماني مجنب عنك يا بنت الحصان ابن الحصان دام امتطيتك والمسافة قدم عينك تنجلي من ساح للوجه المسمى لين حفلة بن سنان جينا وفا لأهل الوفا وأهل المكان المعتلي من ساح للوجه المسمى لين حفلة بن سنان
جينا وفا لأهل الوفا وأهل المكان المعتلي. سلام يا رمز الفخر والطيب ذربين اليمان، سلام يا جهينا وكل اللي حضر بالمحفلي. سلام يا رمز الفخر والطيب ذربين اليمان، سلام يا جهينا وكل اللي حضر بالمحفل، وسلام يا صوت القصيد ولحنه ان طال الزمان يبقى اسم صوتك يا ابو تركي مقر ومدهلي. او سلام يا صوت القصيد ولحنه ان طال الزمان يبقى اسم صوتك يا ابو تركي مقر او مدهلي، يا ملبس بيوت القصايد والشعر عذب الحان، يا من نهضب الشعر في صوته وصوته مذهلي. تقنب قنيب الذيب في صوتك على روس المتان، لك هيبه او صيت يا ابو تركي ونار تسطلي، ولك مجلس في ادلال الصفر وتجيب اسمان، وانتم على اللازم بحاضر وقتنا الاولي. لك مجلس فيها الدلال الصفر وتجيب اسمان، وانتم هل اللازم بحاضر وقتنا والاولي. والله وسبعا عام في ربعك وراسك ما يهان، انتم فخر لقضاعه ومجد تليد مسجلي. والله وسبعا عام في ربعك وراسك ما يهان، انتم فخر لقضاعه ومجد تليد مسجلي. قلته قلته وانا من عزوة تعرف اليمال الزمان، ربعي بلي مثل السيوف المرهفات الصقلي. سلامتكم، معذرون على قصور الربع. شكرا للشاعر ناصر العرادي. الحقيقة شعراء هذه الليلة وهذه الأمسية يعني الحقيقة يبدعون، واكتست المفردة الشعرية معهم جمال في الأداء والحقيقة والبناء، وهذا شيء ملفت أن نستمع لهذه القصائد بهذه الجزالة وهذا الأداء الممتع. أتمنى إن شاء الله أن نكمل هذه الأمسية بهذا الجمال وهذه الروعة وروعة الحضور أيضا. الآن ضيوفنا الأعزاء قصيدة أخرى للشاعر حميد بن صالح العازمي، وإن شاء الله سنستمع لقصيدة وأداء أيضا متميز، فأهلا ومرحبا به. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدنا ويشرفنا حضورنا عند جهينة، جهين هالوفاء، جهين هاي كرم، والمنشد المبدع أبو تركي السناني له معاريف علي كثيرة ويستاهل من يعني له من المملكة العربية السعودية كلها من مناطقها. ولا يسعنا في هذا المقام إلا أن نهني للعريس ونقول كما قال رسولنا الحبيب بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم في خير. حي الله الدعوة اللي جات من غالي، حي الله الدعوة اللي جات من غالي، والله ما لي عذر منها ولا صده، تلزمني الرفقة اللي شانها عالي، لصار ما تجني إلا طيب ومودة. حي الله الدعوة اللي جات من غالي، والله ما لي عذر منها ولا صده، تلزمني الرفقة اللي شانها عالي، لصار ما تجني إلا طيب ومودة، والله لحرص عليها بكل الأحوال، الواف يفزع معه والطيب، والله لحرص عليها بكل الأحوال، الواف يفزع معها وضد من ضده. هذا انت يا عايد مسلم على بالي، رفقتك مهيب تولى لها مده. هذا انت يا عايد مسلم على بالي، رفقتك مهيب تولى لها مده. هل تعلمني اسوق الحاله والمالي، وشلون معني وجيلك من بحر جده، لقيت فيك الوفا يا طيب الفالي، ولقيت لقيت في كلوفة يا طيب الفالي، ولقيتك اللي بغيتك حزة الشدة، يا صوت عزوة جهينة روسة الأبطال، يا الطيب
يشهد لكم والعالم تعده يستاهلون. يا عزوة جهينها يا صوت عزوة جهينه رؤوس الأبطال يا الطيب يشهد لكم والعالم تعده في فتح مكة وطيبه يشهد الوالي نلتوا تاريخنا ما يكتب فوق مسوده يكتب على رايه وينحت على جبالي ويبقى للأجيال درس فايح النده يكتب على رايه وينحت على جبالي ويبقى للأجيال درس فايح نده وتدرون وقتلقى تردون وقتلقى رجلي وخيالي وقفاتكم سيفها ما ينثلم حده ليل الفرح لك يا ماجد مد لك يده ينثر عليك الورود انواع واشكالي ولكن تدرون من ماضينا الافعالي واللي لهم فز من مجدنا ما حد قده ذولا اعتيبه عزاتي وارفع عقالي ملا اعتزا في ربوعه نعن ابو جده مالك مزود وذولا اعتيبه عزاتي وارفع عقالي وملا اعتزا في ربوعه نعن ابو جده حنا وحنا كذا مضرب للامثال يستغفر الله طويق بكبره انهده من الوفاء والتسامح والتبهلالي حنا كذا حنا وحنا كذا مضرب للامثال يستغفر الله طويق بكبره انهده من الوفاء والتسامح والتبهلالي لو الزمن جار فينا وباح به سده وكل القبائل تجود وتحتمى التالي لابد كل ينال الطيب ويمده لابد كل ينال الطيب ويمده وسلامتكم. شكرا للشاعر حميد بن صالح العازمي. ضيوفنا الاعزاء محطة شعرية مختلفة وانا اؤكد الحقيقة انها ستكون مختلفة لان شاعرها شاعر ايضا مختلف في ادائه وبنائه الشعري الجميل. باسمكم جميعا أدعو الشاعر المتألق ناصر بن عليثة المحياوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بالخير والمسرات. نبارك للأخ العريس ماجد ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لهما بارك عليهما واجمع بينهما في خير. سلام له قدر ومقام وهيبة يشرف الشاعر لجايب ديبة يلفي على راع المقام السامي من شاعر انجز للقصيد يجيبه. سلام له قدر ومقام وهيبة يشرف الشاعر لجايب ديبة يلفي على راع المقام السامي من شاعر انجز للقصيد يجيبه. من شان ابو تركي جلبت الندر رغم انه يفوق القصيد بطيبه يستاهل. من شان ابو تركي جلبت الندر رغم انه يفوق القصيد بطيبه حضر تبارك بالفرح واشارك واسخر القاف الشعر واغني به في عرس ماجد عايد ابن مسلم اللي طريق المرجله محريبه. من شان ابو تركي جلبت الندر رغم انه يفوق القصيد بطيبه حضر تبارك بالفرح وشارك واسخر القاف الشعر واغني به في عرس ماجد عايد ابن مسلم اللي طريق المرجله محريبه من لابتن يا حيها من لابه تاريخها كل العرب تدريبه قبيلة اسنان الكرم والنخوة يستاهلون. من لابتن يا حيها من لابه تاريخها كل العرب تدريبه قبيلة اسنان الكرم والنخوة واهل الشعر من دون شك وريبه امجادهم تصعب على المتحدث جابوا لهم تاريخ يصعب جيبه. أمجادهم تصعب على المتحدث جابوا لهم تاريخ يصعب جيبه يصعب على الشاعر بشعره حصره مهما بلغ بابداعه وتركيبه. فعولهم تتعب من يسردها احسابها تبلش بها الحسيبه فعايلا
ما تنحصي بالساهل يشهد له التاريخ يا قريبة. فعولهم تتعب لمن يسردها حسابها تبلش بالحسيبة. فعايل ما تنحصي بالساهل يشهد له التاريخ يا قريبة. قبيلة مثل الجديف العالي ونجم الجدي كل العرب تقديبة. اللي على ضوه قوة في التسري لولا كان الدرب ما تسريبة. قبيلة مثل الجديف العالي ونجم الجدي كل العرب تقديبة. اللي على ضوه قوة في التسري لولا كان الدرب ما تسريبة. قبيلة من وده جاريها وشيب عين الثم لا وشيبة. وحنا جهينا قال عن محمد كلمة وهو في مسجد في طيبة. حنا جهينا قال عن محمد كلمة وهو في مسجد في طيبة. أنتم قديم الوغى جهينا واللي يبين نص الحديث نجيبه. حنا جهينا قال عن محمد كلمة وهو في مسجده في طيبة. أنتم مقاديم الوغاية جهينة واللي يبين نص الحديث نجيبه. من دون قاصر فالعرب بكملها كلا مع التاريخ ويباهيبة. ويبقى أبو تركي مثل حيد النايف رجال رجم المرجلة رقيبة. استاهل. ويبقى أبو تركي مثل حيد النايف رجال رجم المرجلة رقيبة. له مجلس ينصونها الطرقية والضيف لقبل تنطح الترحيبة. مجلس كرم بالعز نار حية والعود الأزرق والشحم ضريبة. وختامها صلوا على سيدنا نبينا اللي مسجده في طيبة وسلامتكم. شكرا للشاعر ناصر بن عليثة المحياوي. ضيوفنا الأعزاء فن شعري آخر له عشاقه ومحبيه هو فن الشيلات. الحقيقة فن الشيلات يحظى بحضور جماهيري جيد خاصة عندما يقدم بشكل أيضا متميز وجيد ويكتب ويلحن أيضا بشكل جميل. دائما ما نستمع لهذه الشيلات بروح النشوة والفرح. أكيد في هذه المناسبة ستكون نشوة وفرح ونحن نستمع للشيلة الأولى. كتب كلماتها الشاعر ناصر بن عليثة المحياوي ويؤديها كل من مشعل المرواني وسعد السناني وعيسى المشعلي. فأهلا ومرحبا بهم. من شعر ابو تركي جانب جنة الدار ومن نهيه
ترحيب تنكبر ذهلانة عد ما صاب الشعاب من الغشين بالجموع اللي يعجب هالمكان باسم ابو تركي وباسم الحاضرين فاح طيب وفاح هيل وزعفران فاح فالز ورد فل وياسمين فاح فالز ورد فل وياسمين جوين بعزانة وطار وقزان في فرح ماجد عزام الفاهزين وماجد وعايد حصان من حصان طيبهم ما يختلف فيها الثنين والسناني من مخضبة السنان انشد اللي عنده العلم اليقين انشد اللي عنده العلم اليقين قوم هجينا وسعين البطان قوم حلم وقوم علم وقوم دين جارهم ما يلحق ذل وهوان ضيفهم يقلط على سمن وسمين الهم نفوس تشوم عنا الطمان والهم افعال تشوق الناظرين والهم افعال تشوق الناظرين لابت خلد مآثرها الزمان ونارها حيه على طول السنين قلته ربعي لهم فالناس شان خابره ربي وخلق خابرين ربعي عتيبه طويلين اليمان معقل النوماس والحصن الحصين معقل النوماس والحصن الحصين لا على كل البداية زودي كان يا لها داعي مواقفها تبين والوطن من فضل ربي ما يهان ما يهان وفي ذراها المسجدين والحكومة للوطن صمامة